السلام عليكم عيدكم مبارك، السلام عليكم عيدكم مبارك، السلام عليكم عيدكم مبارك، السلام عليكم عيدكم مبارك، السلام عليكم عيدكم مبارك. عيدكم مبروك، كل عام انتم بخير، تعايدوا وتعاودوا. Qu'est-ce que c'est toi? Tu me le rends fou, tu me le rends malade, tu me le rends fatigant. Qu'est-ce que c'est toi? Qu'adjectif qualificatif? Laisse-moi vivre ma vie. Ça va, Sabi. حزم حزم سكاين من الصباح هنا حاسم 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 سكاين. انا نبغى حازم باغي ندي دراهمي اليوم انا هنا في هاد الحومه ندير باطوار واللي ما طلعتلاش راني هنا اليوم ندي دراهمي اليوم انا ما كان والو ما ندير باطوار في الحومه وندير باطوار. يا ملي استقلينا هنايا حتى واحد ما دار باطوار هنا. اما لي انا غادي ندير باطوار انا واللي ما طلعتلاش راني هنا وما كان ما دخلك سي محمد. ما كان ما دخلني العوش عاوشي وتقول لي ما كان ما دخلك هنايا. اخرج عليا من هاد تشوف كيفاه باغي تاكلونا باغي تاكلونا ياه. صباح الخير. صباح الخير. هو هذا العياط من الصباح هنايا عليك ياه. غير اللي يجي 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 لهذا العوش. شكون هذا اللي جا؟ شكون اللي جا؟ مول الفريزيدار يجي، مول ال poste يجي، مول الدراهم يجي. هاو كيفاه اخويا كيفاه؟ النهار الاول تجي تبكي لي ودروك دير لي في الترطيقات. يا ولدي ما درت لك ني ترطيقات ني والو اسي الحاج، خاطيني انا ترطيقات. شكون هذا اللي جا يحوس عليا؟ قول لي شكون. هاو ما نعرتس، هاو هادي وهرنجات وهرنجات تعوس عليك انا. يا بصح الحاج غير في غرضك قول لي هذا شكون اللي كي داير هذا اللي جا يحوس عليا؟ مانيش عارف انا، قال لي قول له مصطفى مانيش عارف كيفاه. ايه مشي شوية خشين هو. يا ودي ما على باليش انا يا خشين ولا طويل ولا. شا قال لك؟ قال شا هضر معاك؟ شا هضر معاك؟ هضر معاك باللي راه يسالك الدراهم. ودي ما راه يسالني والو هذاك والله الحاج ما راه يسالني والو، غير راه داير لي بالعاني كيما هكا هذا التشويش هنايا قدام جواري ناس الحاج والله لاني حشمان انا. واش قال لك؟ قال لك نولي وتطابورها ولا جاي وتفاهم معاه. السلام عليكم. مصطفى السلام عليكم. ما كان مصطفى لا السلام عليكم لا والو، دروك ندي الصومي تاعي دروك حازم ما كان والو، جارك يعاير فيا انايا. دروك مصطفى خويا دروك جيتني دروك قدام الحومه وشو الناس اللي راهي متلايمه علينا هنا. ما على باليش بالناس انا جيت ندي دراهمي انا ماشي. وليا غادي نعطيك دراهمك. دروك نديهم نديهم. دروك ما عنديش. كي هادي ما عندكش هذيك؟ ما عنديش يا صاحبي، كون عندي كون عطيتهم لك. دروك ندي حازم دراهمي ما تقول لي لا ما عنديش لا والو، d'abord نقلع لك الفيستا دروك. عاودي هرجع نقلع لك الفيستا تاعي دروك ندي الصومي تاعي. عطيني دراهم يا سيدي، عطيني دراهم يا سيدي. ما عنديش يا مصطفى خويا، كون عندي ما نعطيهم لكش. تحشم فيا قدام هذا مول الحوش هذا بن عمي تحشم فيا قدامه. ندي دراهمي مانيش نطلب عليك. تاع نهار اللي جيتني تبكي لا عطيتهم لك بالمساكه، ماني نديهم بالمساكه اليوم نديهم ما كان والو ما نعرف فيها والو اليوم. اليوم ندي دراهمي، تعرف ولا دراهمي؟ حبس ما تصمت لي. ما عنديش، كون عندي كون عطيتهم لك. قلت لي ماني غاشي كيف هكا. شوف يا مصطفى خويا والله العظيم هادو ليا ما دخلت عيكونيش دورو عندي العيد الكبير اخرف غير صغير والله العظيم تعرفش عليه 680 مليون جواريني شراوها 1 مليون 200 يدير باع انا شاري ما يدير ولادي يتفرجوا عندي جوارين تلفزيون على بالي شريت لهم واحد télécommande 2 مليون 800 شريت لهم ما عنديش. تاني زادوني تاني غير تاع parabolique 420 mille. ايا ما كان 400 mille ولا عطيني دراهمي انايا، شحال هذيك 400 mille هذيك دراهمي نديهم انا دروك ما تبكيليش. et d'abord والله ما راك دايهم d'abord. ما نديهمش ما نديهمش. عطيني اليوم ما تفرش. انا على الشيطان. انا على الشيطان. براس ما والو. الشيطان لا الشيطان براس ما والو. اليوم غيرها غيرها اليوم حازم اليوم ناكلك اليوم. انا على الشيطان. انا على الشيطان. واري مع الشيطان مع الشيطان. تمن 900 مع الشيطان. وهذيك شوف بلاصة ما والو. طلقاه طلقاه طلقاه. هاكا هذه هاكا حازم اليوم، ها في الوجه حازم. هذه حالتك ما حالتك. شوف حازم ناكلك اليوم ناكلك، عندي خطره وكنتك تراب تعقل تعقل. طلقاه طلقاه واري طلقاه، خليه يشوف شنو باغي يدير. انا انت وكلتني التراب. اودي طلقاه معاه. طلقاه طلقاه طلقاه. شكاين مالك؟ لا مالك كي تشوف السلة كتولي دير كيما هاك. مالك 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 مالك. والله والله ارواح يا صاحبي ارواح، والله في الراس في الراس يقلعك فوق. يا ارواح وخا وخا وخا. والله براس امو مالي ولا ولا خليك براس امو مالي كنت عايز ساعتها كنت عايز. اطلق اطلق. اضرب. خلي خلي خلي. اشرب يا وسعوني ما صالح ما والو. على الشيطان يا ولدي اتسامحوا، انا على الشيطان. شوف كيف يطوعك تاعي. سلم على اخوك سلم على اخوك. يا ربي يا ربي يا ابويا. شوية عليك درب شوية عليك. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. 9:30 ومازال ما بانوش. شي خدمة هذه c'est pas possible. هذا هضرت معاهم البارح ووصيتهم باللي يجي في الوقت يجي في الوقت، ما نجمش نخدم معاهم. دي عشية دي وكله دي شي خدمة هذه شي خدمة شي خدمة. يا ربي ما ينسوليش غير الباسينه يا ربي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هذه هي خويا، هذه هي الخدمة. باسينه وين راهي؟ راهي عند صاحبي، راهي يخلص في طاكسي ويجي. حازم برك انا من الفيسا من نهار كي نقلبو طاكسي يريح معايا خير. السلام على كل حال راكم حافظين ال test تاعكم. رانا حافظين رانا حافظين معايا كما يلزم. نعم. ودروك شكون اللي غادي يلعب دور المراة وشكون اللي غادي يلعب دور الراجل؟ اسمح لي المخرج، انا البارح كنت عند الطبيب قال لي انت ما تنجمش تلعب مراة. انا ثاني ما نلعبش مراة. انا نقول لك علاه. علاه كيفاش؟ علاه ما تلعبش انت الدور تاع المراة وانا نلعب دور تاع الراجل؟ علاه؟ تاع حازم وين ما نضلوا نطلعوا في المسرحية، وين ما نطلعوا المسرحية، وين ما نطلعوا المسرحية تبقى تخلق لنا في المشاكل. تعجل المشاكل. علاه حازم علاه؟ تشت مراة طويلة؟ كاين هاو. وين؟ في الالمان تاع قداه طوال هكا. هذه في الالمان، انا في l'Algérie هنا. عينك تلعب مراة، لعب مراة ولا ما عينك تقولها له صايب. برك انا مزقا منا، انت غادي تلعب دور مراة وانت تلعب دور الراجل. سلم خويا صاحبي بارك الله فيك. ساعة دروك انا شنو ندير؟ اخرج برا شوف. غادي تبدا تغسل. شو نغسل؟ انا عشيت سي محمد. انا ضرب الاولى كاع ما قلتليش فيها affaire تاع غسيل ولا كنت عارف باللي فيها affaire تاع غسيل ولعبت مرة خير. صح اسمح لي نقول لك انت عندك double cachet. شي خطرة تعيش الزعف على بالك الروض شوية بنادم راسه يكون ضارة. لا ما نخسر شندير. على كل حال كي نقول لك ابدا ابدا. صح هاي. اكسيون. من 7 تاع الصباح اللي خرجت ما بانتش. هي تحوس برا وانا غسلت كسوه هنا. شوف براس ما اليوم عيد تجي 7 7 7 7 7 حتى الغدوه العيد. هاو طلقت لها ايامات قالت صاي براس ما ماني طالقها اليوم. شاكاي سمعتك 7 من 7 تاع الصباعي. تعد 7 من 7 قول لي. ياه سمعتك من تحت 7 من 7 تعد الصباعي هذو. لا عيت وحشتهم. صح امالي نروح نعطيك 7. تبرادي من الصباح راك غير في جلطيطه. والماعين شكون يغسلهم؟ انت قلت لي غسلت كسوه في النهار والماعين في الليل. انا قلت لك خلطهم همز دمز. البشير وين راه؟ بشير هبني عطيته 10 دور وقلت له روح العب برا. شوف. تصرى حاجة في الغريه نقلع لك امك العورة اللي تسكن في الدورة. روح الغلا تشوف. بشير بشير هذا بعد القرزي، هات بلادي هذا على القرزي. البشير بشير تبلادي شقفوه شقفوه شقفوه. هيا اضرب تليفون. ارواح هنا ضربوا المفتاح راه هنا في صدري. coupé. اسمع هادي على بالكم باللي هادي بلا حدود وغادي تفوت في سيدنا رمضان، لازم لها شوية الابتسامة، شوية ضحك شوية ضحك. مفهوم؟ صح. اكسيون. بالصباح تاع الصباح اللي خرجت بابات برا الصبا اللي بعيدي الصباح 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 حتى الغد والعيد طلقت لها ايامات يا صي. سمعتك من تحت صبعه صبعه. توحشتهم. هيا اروح نعطيك صبعه وتبلادي من صباح راك كيف جلطيت وما شكون يغسلهم. قلت لي غسل كسوه في الدار. هيا وهاي في الليل. لا انا قلت لك خلطهم مع وسطهم. البشير وين راه؟ بشير همنك. ايوه عطيت 10 قلت له روح العب برا. شوف صراحة عجب الغرية اللي قال لك امك العورة اللي تسكن في الدورة. روح بشير هذا كرسي بعد البشير البشير وانت بلادي شخموه. انا نضرب تليفون. اروح انا ودابا نمتعنا في صدري. لا يا جماعة ماشي هكا. إيه لازم يلق فيها تحرك، فيها تحرك شوية. ما نجمش انا نفهمكم. إيه ليق تبوجي ليق تبوجي ليق تبوجي. صح متفاهمين؟ نعاودوها وصاي صح. اكسيون. هاو من 7 تاع الصباح اللي خرجت ما بان شو برا الصبا تجيني من 7 7 7 7 تا غدوه العيد خليها طلقت لها ايامات صاي معليش. شنو شنو سمعتك من تحت 7 من 7 تعد الصفاعي خبرني. تعد الصفاعي ها قول لي خبرني تعد الصفاعي. لا توحشتهم. اما اللي نروح نعطيك 7 من الصباح راك كيف جبتي طاون والمواعين شكون اللي يغسلهم؟ انت قلت لي غسل كسوه في النهار يا هو الماعين في الليل. لا انا قلت لك خلتهم هامس دامس. بشير وين راه؟ بشير هبني عطيته 10 دور وقلت له روح العب برا. شوف تصرح حاجة في القرية نقلع لك امك العورة اللي تسكن في الدورة. روح الغالة. بشير بشير هذا بعد كرسي وراك تعيط به وخرجوا. البشير البشير تبرادي شقفوه. ايوا شقفوه والله شقفوه. هاي روح نضرب تليفون. دابو المفتاح راه في صدري. coupé. يا جماعة ماني فاهم والو. قلت لكم تبسموا وضحكتوا، قلت لكم تحركوا ورقصتوا، انا مانيش عارف شنو غادي ندير كاع، مانيش عارف. شوف سي المخرج كنت تعرفني خليني ندبر راسي انا وصاحبي غادي نمرقوها غاية الغاية. هيا سيدي بسم الله. اكسيون. ا بي ا تو ايتي طبعا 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 برا طما برا طما طا وبيدي تبع تبع متى ما تتبع تبع تاد تبع تاد تاد تبع تبعت وحدها انا التبع وتبادي متبع تتيتا ومع اما عودي بلي بالنهار تبلي انا عندك امتحن وبع بايا دو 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 با تو تطلع هذا في الحليان من مح الحولة اللي تسعد في الدولة. هذا حدي هذا ربي هذا حدي. باعو باعو وتبادي تعو تعو. هاتي تليفون. أو احنا مفتاحنا تدي. حبسوا يا جماعة حبسوا. عندنا ما نديرو اليوم على بالك ما. انتوما خموا وحنا نخموا ونشوفوا كي نسقدوها الحية، الخدمة جات شوية منقوصه. كيف ما عندنا ما نديرو؟ ما عندنا ما نديرو والله غالب. نهار روح هذا. كيف اليوم ما فيهاش خلاص اليوم؟ كيفاش من خلاص هذا؟ انت وقيله فهمي انت، راك راني نقول لك برا، هيا برا، هيا برا، برا، هيا برا، برا، هيا برا. ساعة وخلاص 12 تاع النهار. هيا لا. بابا اني نابيكيت كاسكروت كلامتيكا، اني كليت حقي وخليت لك بايك راه فوق الماريو. باي راه فوق الماريو ياك؟ هذا هو ال navigage تاعك كراتيكا. هيا الناس راهي تنافيكي fromage وال fromage gruyère هذاك المتقب صاحبي، يا تا كاع انا نافيكي لي كراتيكا وراك تهضر بيها ما تحشمش. ها انا وموا نافيكيت كلامتيكا، انت من الصباح داخلها لي فرماج مثقب gruyère ها الروكفور، ها انت اش نافيكيت؟ وريني اش نافيكيت دروك قول لي. ها شا نافيكيت انا؟ انا شا نافيكيت؟ انا نافيكيت هادي انا جبتها السخنة، انا نافيكيت ماشي بيطون. ها عاش نافيكو الناس، شفت الناس شا نافيكو؟ ها شي نافيكو كراتيكا تقول مصطفى راه فوق bibliothèque، قولها انت هذيك، قولها انت. ايه انت نافيكيت كاع هادي السكنة. الله يرحم الشيباني اللي خلاها. واه الله يرحم الشيباني اللي خلاها. انا جبت الشيباني. واه انت قاعد لي هنا كريكو، رقد كريكو، رقد الكريكو. ها عندهم نجيبوا لك sucette، نجيبوا لك sucette. طيب تجيب لي sucette. ها نخبرك على هاد الكريكو غادي ندوخك. هاي هذا غدي بيه صاحبي، هذا بيه غادي نجيب طاكسي جماعي ندوخك. اما اللي حامد خويا راك في طرابوس. راني في طرابوس مغلق. طرابوس مغلق. هيا حامد خويا روح سهل على روحك، روح ما بيكي، روح جيب زمانك، روح يا ودي روح. ما كي نعطيك دورة هذيك ما تقولي لا دورة لا والو، اطلق اطلق مهبول ولا؟ هي دي حياة كبيرة هذه. شوف كريم ارحم الشباب، شوف انا غادي نطلع شوية، غادي نهود عشا ولا غادي نهود فليتشا، ما تخلي حتى واحد في الطريق ولا سوا quatrième. تعبني ها، اقعد هنا كريم، كي نقول لك free اكتب الطريق. كريم مع السلامة. ايه ايه السلامة. واي يا اخي واي اي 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 ربي يا ربي. الحمد لله يا ربي، سلامات في اللوطو يا ربي، الحمد لله. شوف والله العظيم كون صارت حاجة في اللوطو يا والله ناكلك اليوم، ناكلك. كريم كي راك؟ هيا كي كبر كي ولا راجل، ردك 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 ردك. كي راك كريم؟ جيت عندي ولدي؟ كي راك كريم؟ ها شتا كاين ولدي؟ هيا قول لي شتا كاين؟ حميد الموت على اللوطو. حوزي انا بخويا، حوزي انا بخويا، حوزي انا بخويا، حوزي انا. حميد غزرانك، حميد خويا غزرانك، حميد خويا غزرانك. العزيز يا خويا، شكون ضربه؟ ها راك ترعد اخويا، طايرين راكم طايرين، الروبويات راهم يسوقوها بن عمي. حميد خويا انا. حميد راك مضرور حميد انا حميد خويا حميد خويا حميد كون انت هو يكون الاول انا المعصوصي تاعنا انا شكون يروح للزويه ويجيب لنا البرقوق رمضان طلب انا شكون يجيب لنا كراتي كالابورا انا حميد خويا حميد خويا شكون انا؟ C'est le me rendu les fous. C'est le véganine de l'aspirine. حوجيت هاد l'aspirine تانيك. انا خويا كاع ما كانش يهضر هكا. بسيط صاي بسيط. حميد خويا شكون انا شكون انا؟ La fibroscopie de la cantine, c'est la vision de la cuisson. اخويا اش رايك وسيقه ما نسيبي هادي شنو تقول اخويا؟ راه مضروب على الناين ناين. اخويا على بالك راه مضاربين اصحاب الناين ناين. خويا سافر انا. اخويا خويا قال ما عندي سلامات ربي جابها سلامات وخرجوا ما فيه والو ما فيه والو ما فيه والو. شوف يا خويا شوف يا سموك خويا. Le culibus diffusus, c'est le paracétamol. ياه ما عنده والو. هاو خويا يهضر بالفرنسيس بالعد شحال من لغة راه يهضرها وتقول لي ما عنده والو. مضروب في الراس خويا. ياه هاو كي غادي يديروا هاو كي غادي يديروا خويا ما قيس فينا تقول لك كي غادي يديروا. يا خويا راه عندي كواغطي عندي l'assurance عندي كواغط سيارة. عندك كواغط. ها وماكش حاشمه وتقول لي عندك كواغط. خويا مضروب في راسها وتقول لي عندك كواغط. ها حميد خويا والله ما هي ما تخوفنيش ما تدوسينيش ما تدوسينيش يا حميد اكبر. حلبامه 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 خويا راه ضايع. حلبامه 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 حلبامه. قلع قلع اخويا قلع قلع. قول لي اخويا شحال مقيومه عليك هذا اللوطو؟ هادي جبتها من راهي مقيومه غالية اخويا. غالية ياه. وراك رايح منا وين؟ هاني دايكم للسبيطار. سبيطار؟ هاوش خويا جايب l'auto من فرنسا وعندها دراهم ندوه خويا للسبيطار. ها؟ ندوه la clinique خويا غالي ندوه la clinique. هاني نهضر معاك. صح اخويا راني سامع اخويا راني نسمع. قول لي خويا هاد القريض على خير رانا نحوسو هنا. اجري اجري يا صاحبي. صح اخويا صح. ها هذا خويا راه مضروب في راسه. روح يهضر على الفرنسيس ضربه تاع l'auto. شوف الطبيب تاع neurochirurgie روح ليه. صح اختي الله يرحم خوك نشوف هذا الطبيب تاع chirurgie. وانت خويا اش رايك؟ انا اللي ضربتها ب l'auto اختي. اللي ضربتها ب l'auto؟ صح روح البيرو ليه تبي تولي les renseignements. واه هذا كان فرقعوا له راسه والاخر مش عارفه جاي شهد له ظنيت. كي يطيحوك على راسك كيما مول l'auto. لا هذوك هما الهالة تاعكم بيضاء. اليوم عندنا ما نضحكوا. واه اليوم راك كويس. يجيب لهم الوقت ان شاء الله. صح مصطفى خويا الدورة التالية هذه سيمانه باقي رمضان. هاو من غادي نجيبوها مصطفى خويا لو كان ما تقطباش قطبه شابه. Les feuilles يا مصطفى خويا، les feuilles باش نصومو مطرحين. اي شوف خويا، الطبيب ما راهش هنا، بصح غادي نديكم ال chambre وما شوية يريح. خلي عليك، خلي. لا معليش. حطه هنايا. شوف خويا، راهي كاينه ال salle de bain à côté، بالك تبغوا تغسلوا يديكم ولا تدوشوا. اوه حميد، اوه الريحة الريحة، بابا بابا بابا. ايوا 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 طبعا. اوه اوه حميد، طبعا الخير يا حلو. اولدي اي صدق حميد، حميد بس حميد. كلشي رطب كلشي. كعب كي رايحة الحالة ولا وحمد خويا، هذه ضرباتك 806، شوف وين رانا وضربتك بالريحه. شوف مصطفى، راني مريض تاع بصح، مانيش مفيس، لازم مفيس. ساعة تجيني هذيك الصوالح هكا كنت مانيش عارف. ها هي لازم la fissure de la cuisson de la fibre تاع la cotine، c'est-à-dire la fibroscopie. وحمد خويا راك مريض، ثاني تقول مانيش مريض، راك مضروب في الراس. هذه ماشي حاجة تاع زعقه هذه، وغادي يشدونا هنا. لا ما نقعدوش هنا، غادي نقعدوا واحد 20 jours هنا. 20 jours هاود خويا. معليش مصطفى، نقعدوا 20 jours ولا 2 mois ولا نجم نقعد وحدي. راك تشوف الحمد لله التلفزيون الحية مقيومه وكاع. هذا المرض اللي يقعد وحده غادي ي reposer يولي غاية. هاو كيف غادي تقعد وحدك يا حميد خويا؟ راك مريض يا صاحبي، مضروب في الراس وخليك وحدك هنا. وين نحسي انا تنوض في الليل ولا يا نقعد مع خويا هنا؟ نقعد garde-malade، انا garde-malade يا حميد خويا، garde-malade. ما تقولي لا garde-malade لا garde-salé. الحمد لله انا لقيت وين نكمل شهر رمضان. ونزيد نقول لك حاجة، ما رانيش خارج منا غير نعيد امور العيد بيومين ولا 3 ايام، نضرب بالهاتف دويشه هنا ونخرج bien ستيكي. ياك تحس روحك شوية؟ شوية شوية. قهوة تاع الصباح كي تبغيها، قهوة بالحليب، قهوة كحلة؟ لا قهوة كحلة تضرني، ديريها لي بالحليب، بصح الحليب ماشي تاع الشهوة، الحليب تاع البقرة. واه الحليب تاع البقرة. واش تاكل معاه؟ كرواسون ولا pain chocolat ولا؟ ما شوفي، ما تجيبي لي لا كرواسون لا pain chocolat لا والو، جيبي لي حبه كحك لكن. قهوة بالحليب تاع البقرة شوية كحك. والفطور كاينش اللحم تبغيه مدبل، محمر، مقلي، saignant، شاي الحية اللي تساعدك. لا شوفي اختي، شوفي لي حاجة نتاع هبره بصح قلعي الشحم، شاولا فورية كثري لها الفوار باش يجي على حسابي. راكي تشوفي انا مفور، تسمى نقلعوا لها الشحم، تبغيه مفور. صح اخويا، ما يكون غير خاطرك. والحشا كاين الحريره تبغي في وسطها الكفتة، تبغي نقلعوا الكفتة ندبلوها لك، شي الحاجة اللي تساعدك خويا. واختي شوفي الحريره خفيها، ديري غير فتاة هكا تاع كفته هكا باش تجيب بنه البنه، والكفته جيبيها وحدها ثاني، ديري تسمى فيها حبه كلشي. وال dessert كاين الفاكهة. شوية تفاح، شوية بعويد، شوية تشينه، flan caramel، هاك الله الله سايل. هذا تاني مليح، مليح تاني فيتامين. ساعدك خويا، ساعدك. الله يكثر من ذلك اختي. شاولا هذاك ال flan تاع كراميل، ما ديريليش الكراميل من تحت، ديريها من فوق وفي الوسط باش تزيد تعاود بنينه شوية. شاولا الفاكهة، خيري لي غير ديك الطريه الله يرحمه. دخلي دمعة هذا، ديري لي طاسه كبيرة وصاي. ها باش نقعد، راني قاعد. سما نخلط لك كلش كراميل، طلسها لك من الفوق صح. وانا اختي مالك تا خويا شعندك؟ ها هو ضربته هاد l'auto وراه مريض في راسه، وانا كنت معاه راهي قلبتني الخلعة اختي. ايوا واش راك باغي؟ شوفي اختي، انا قهوة بالحليب ولا بالشوكولاته ما عنديش، تكون croissant mille-feuille و pain chocolat واللحم على بالك les steaks مدبلين اختي، والكفته كثري الكفتة، رانا بزاف اختي كثري الكفتة. ها والعشاء على بالك ديري soupe de poisson، خلينا البطاطا معاها. تما خلط لكم كلشي في ماعون. خلطي كلشي. هاي حبيت خويا الناس ولاو 15 يوم ولا 20 يوم وفوتوا هنا. تليفون الغاشينا سيدي. لا هاو تليفون الغاشينا تهولوا علينا تاع فرنسا يا راه يحوس راه يصومي. الو واه مصطفى، انا كي راكم؟ غاية والحمد لله. حامد ضربه تاع l'auto، عاود يسكت ولا ضربه كبيرة. حوجي انا قاشا ولا راه يرغي. واه ها رانا غادي نقعدوا معاه 15 يوم. واه مساكين وقعوا تهلوا فينا. والله لا تهلوا فينا مساكين، حتى سقساونا شنو ناكلوا. انا في القهوة تاع الحليب قالوا لي تبغيها بالشوكولاط ولا بالحليب؟ واه غادي يفوت لك حامد صح. الو خيرة، يسالك بالخير والله. عقلي ما تليفوني يقول لي الحاجة كي راهي والاحباب ياه نسيتونا. هو حنا اللي تليفون ولا انتوما اللي هاو يقول لك les immigrés، هاو les immigrés حنا الميزو زعما كاينه، هاو توانا هاو غاشينا ياه. قول والله راكم جايين يا عم الشيباني. شوف خيرة، جبت لك ربي والنبي، صباط وصباط يكون فاهمني ياه. اي شكون اللي ضربات على l'auto؟ حميد. شوف لا جابوا الفطور يديروه فوق الطابله، دروك مانيش بنجم ناكل دروك. دكتور طرغايه يا صاحبي. شوف خويا، انا كنت ما وصلت l'action كاع كي صرات l'auto هكا نوضت السيد دار première، عاود قرب شوية هكا ودار deuxième، بال deuxième ويدير troisième ويعطيها. واه كنا كاع في رحبه تماك، الله يخلف على ام ال moto مسكين كان قاعد تماك، طلع فيه ال moto تاع ايوا خويا وينوضها برضم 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 برضم، دار première طلع على درجه ويرجع. مصطفى خويا ولا هذا؟ انا répété حميد خويا. Bonjour monsieur. Bonjour. Allez, vas-y, attends une minute. Qui c'est celui-là? Celui-là, c'est le frère de ma mère. Moi, j'ai dit d'amener ton père avec toi. Son père, il est parti en mission. Alors, sa mère? Sa mère? Chez nous, sa mère à la maison. Sur l'intérimaire de son père. Qu'est-ce qu'il a fait le gosse? Il vient toujours en retard. C'est pas vrai, ça, ami. Il vient au bonheur. Il apprend pas ses leçons. Je regrette, monsieur le directeur infiniment. Il est gentil, il est très merveilleux, il est à la maison, toujours il répète. Qu'est-ce qu'il a fait le gosse? Il jette des papiers en classe. Non, c'est pas lui. دايما رقام حينك. دايما رقام حميد، انا نعطيها نقول لك صح. Alors qui c'est? Les fantômes de la classe. حميد بلع ال portail. Qu'est-ce que c'est toi? Tu me le rends fou, tu me le rends malade. Adjectif qualificatif, t'es pas fou? ما تحشمش. Quoi? راني نهضر معاك بالعربيه. Je comprends rien à l'arabe, moi. Je suis immigré là-bas, هذيك. Je jure, je dis la vérité, rien la vérité, monsieur. باش تخليه يجيب بوه جيت نتايا وبدي ديك. نحبك حبيب، نحبك. ابو يا خي، ابو، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ابو يا خي، ابو يا خي، شدرت؟ ابا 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 ابا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ابويا، ابويا، شجبك ليا، شجبك ليا. ابو يا خي، ابو يا خي، شدرت؟ ابو يا خي، ابا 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 ابا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صاحبي ما فيهاش la crise، ça va. سي مصطفى. سي عبد، كيفك شويه؟ راك عاجبني هكذا، نبغي الدراري. ربي يحفظك خويا، هيا اقطع اقطع، اروح. والله الا راك عاجبني، راك forme. سي مصطفى، وهاد الحاله اللي راك فيها والوسخ شتا ولا لا ماكش مليح؟ لا. الحمد لله سي عبد، راني خدام، هذه خدمه يقولها. يا البارح وانا نشوف فيك مكسلم، الله الله، اليوم هاد الحاله هذيك الوسخ ولا الشر، ايه خليك غاديه. يا هاو دروك سي عبد، دروك جيت ناقرنا ولا جيت مانيش عارف، ما نعرفش عارف شاف بالك. مصطفى ما تدش عليا، راه على بالي بكلشي. البارح تلاقيت بحزيم وراني طالع له بدراجته فيها. حزيم؟ حزيم انا وين نلقى كيفاه؟ انا وين نلقى نسيب كيما حزيم انا؟ ياه تعرفني انا انسان زوالي، والله لا هو قام لي العرس سيدي، انا والله لا دورو ما درتهاش، واكش تعقل على العرس كي داير، شتا كي داير. واه سي مصطفى، surtout ذاك البراك بالبرقوق مازال خطره خطره نتفكره. براك بالبرقوق سي عابد، على بالي بلي عاجبك، ها؟ على بالي بلي انت تاع عراس، اي تاع نقيب. ها نسيت الكحكه، نسيت تشارك الطورنو، ها؟ على بالي البورصه كانت بالجيب وانا عريس الحاجه وما بغيتش نخربط عليك، على بالك. شتي داك ملي ديت البرقوق والصوالح تدي خضر بالعافيه. غادي نزيدك حاجه، هذاك الطياب كاع اللي شتاها سي عبد، المراه تاعي في عرسها هي اللي ناضت الطيب، الله يرحم خوك سي عبد خويا، نهضروا بصراحه، نلقى مراه كيما هذه انا، ها وين نلقاها؟ دوكا السي مصطفى انا ما فهمتش، درك انا راك تقول لي نسيب، ما عندي ما نقول فيه، المراه كل صباع بصنعه، درك انا ما فهمتش المشكل وين راه. انا حميد هو اللي واقف لك العظمه صاحبي. حميد هذاك الولسيس فرططو. طيب هذاك فرططو، هذاك بوبشير. بوبشير، ها غادي نبشرك يا سي مصطفى، على بالك بان حميد راه مكملونا على بنت الحاج طيوان، والحاج طيوان شركه fort، الشرط الوحيد تاعه هو بناته يسكنوا عنده، راه مزوج ثلاثه والرابعه اللي بادها حميد. تسمى حميد غادي يسكن عندهم. ابويا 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 على الحاج، طفرت في الحاج مسكين، طفرت في الحاج، غادي يخلوه وحده. ها قال لك قايم على سبعه سي عبد، ها زوفروه في كبراه، قال لك نربوا ولادنا ونابري يعطوها يسكنوا عند ناس واحد اخرين. شتا سي عبد؟ ابويا ابويا ابويا، شكون غادي يطيب له مسكين؟ ها شكون غادي يغسل له؟ ها شكون غادي يقوم بها سي عبد؟ قوم شي انا نقوم به، شكون غادي يقوم به؟ انا اللي نقوم بالحاج، هذا وين استوى قال لك قادو بقاتينا. وين غادي يدير العرس سي عبد؟ على باليش. تما ما على بالكش؟ ها ماك جاي بالرسمي يا سي عبد، قاعد تبكي فينا هنايا. انا واش يجيك مليح يا سي مصطفى؟ دي صندوق pâtisserie وروح رد المراه بركات من تبحكيك. لا صندوق pâtisserie الحاج قليل عليه، والله لا راني غادي في وجهك الحاج والله. خلاص. خاين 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 يا روح هكا هكا تسنقني، هكا تسنقني، هكا. هيا هيا ما هيا. حبيبي هذا تاعك. واه فرحان خويا كي غادي تتزوج. ياه راني فرحان بك. تستاهل كي داير هذيك الثنين. ها دروس كاع ما يسعاوش. ها هو جايب لي ثنين هكا لا ثنين لا سني هنايا. جيب طورو جيب طورو براس هما العزيزة ما رقعدها وبرا دروك دروك تاش ولا دروك. والله ماني طالقك، والله ما راك طالقني صاحبي، راني ما رقدك طايوان. يا والله عيب عليك، والله لا عيب عليك. يعني انا ما تعرضنيش حتى يقولوها لي براويه. انا اش غادي ندير؟ كاش ما غادي نوقف مع خويا وصايب. اسمع، يقولوها لك البراويه ولا يقولوها لك الجواري، انت ماشي معروض، ماشي معروض. برا برا. عيب عليك يا حاج، تخلي الحاج وحده وتروح تسكن عند الناس. الحاج تاعنا وحنا مواليه، الحوش حوشنا ولاريتي على اسمنا. انت شكون؟ انا نسيبه ونسال فيه من الطولة وشوية مجيوبه. يا مالي برا برا. حمد حمد حاج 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 حمد حاج حاج حمد حاج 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 حمد روحنا. جيب الباكوريه حنا. او هاد القدرة اللي قصتك اليوم هنايا لا خير. اودي الحاج اللي فات ما تصاين ندمت على كل شيء وقال لك مصاري في الكرش والدبز. توحشت بنتي يا الحاج. هادي عامة توحش بنتك حتى اليوم. امين روح جيب لها البنت، روح. حاج والله انا توحشتك الحاج، والله العظيم. شفت الفرايه تاع دروك، الدراري تاع دروك، خلي الحاج كيما هاك مسكين ويروح يسكن عندك. راني هنا الحاج، والله لا راني هنا، والله ندمت. ندمت؟ ها؟ شد هذا؟ والله انا كنت غاية هنا ما خصني والو الحاج. كنت تسمح مني انا؟ والله والو الحاج. قولي سمح. كنت غاية ما خصني والو والله. يا خلاص غير الريال ما خاطرش ما عندكش هنا، كون جا عندك هنا هو. اسمح لي والله اسمح لي. وحشت بنتك، عايش بنتك. هزين هزين هالعوين هالعوين. هادي ضرب دانون مع الصباح، انت جايب لي تني كاليا 10 تاع تنيات كيما كنا. ها شوف صاحبي، تضرب غير الماركة، تضرب غير الماركة. هادي نهار العيد كي تخرج صاحبي الجواري ما تامنش عينك، كاع الناس هذا، كاع الناس. شكون هذا؟ شكون هذاك؟ شكون مصطفى؟ شكون مصطفى؟ مصطفى شكون؟ شكون مصطفى؟ انا بدي. هيا شكون يجي عندي؟ هيا هيا روحي روحي روحي. ها شوفوا انا ما عرفتكش ما عقلتكش عطاتها. راحت الكبده الكبده راحت c'est fini ولا الطيحان. نوض من ديك البلاصة نوض تاع مولاي السلطان. حميد روح ريح. انت على حسب ماني نشوف راك باغي تشوف بنتك ولا ترد المراة؟ لا باغي نرد المراة ان شاء الله. باغي ترد المراة. شوف هاد الخطرة الا تقبل الشروط تاوعي. انا قابل كل شيء يا الحاج. شوف اولا مع الصباح الله يليق تاكل التفاح باش قلبها يرتاح. واه والتفاح مشيت فتيحه. راني قابل الحاج. صح. والفطور يليق لها اللحم ولا الحوت؟ والحوت غير blanc ماشي لا تنوض لها البرص. قابل؟ راني قابل الحاج. والخميس تجيب المباتة باش الغدوة من ذاك الجمعة تروح للحمام وتدهم la coiffeuse. والكوبا تكون dégradée ولا ماشي ماشي بالك. قابل؟ قابل. شوف شوف حميد شكون شوف. انت طيب خويا على خير باغي تطيح الباب شكاين. اسمع لي خويا الله يفتح عليك، قالوا لي واحد طويل هنايا غدا لي واحد الخروف وجا نخرج من البابور. طويل moustache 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 بالك خروف من ال abattoir. اروح تشوف الحم الشيباني. اروح شي هذاك هو الخروف تاعك؟ هذاك هو بالصفة والله الا هو. تبعني الله يرحم الشيباني تبعني. هذا هو السيد اللي خونا الخروف. انا خوت الخروف؟ انا لقيتها موتر والله انا لقيتها موتر الحاج. انت هو اللي خوت لنا الخروف. والله انا لقيتها موتر في كارو. تبعني هو تبعني. ارجع طلع الشيطان. والله ما خوت الحاج. الخروف تاعنا. صاي الحاج قال لك الخروف تاعنا ما تدخلش روحك. حامد والله ما خوت والله ما خوت. انا خوت انا نقول لك هذا هو. والله ما خوت والله. صح صح تبعني انا والله ما هذا الشيباني. ارجعوا مع عاودي نعشي. عاودي نعشي انا. ساي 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 ساي. غربة والهم كل يوم يصوار، صرنا شفنا مازال صغار، ما درنا والو ودارها الوقساوة ندمروا ومع هاد الناس سيطروا ما فهمنا والو. الغربة والهم كل يوم يصوار، صرنا شفنا مازال صغار، ما درنا والو دارها الوقساوة ندمروا ومع هاد الناس سيطروا ما فهمنا والو. عليكم سيما. ماركين مع الاخرين. هيا لاباس. اوه سي حسيم صباح الخير. صباح الخير. بصح يا حسيم والله العظيم ما راك عاجبني حاجة مرفوعة حميده. نقول لك حاجة والله غير انت ال champion تاع الحوال. معيا ويقولوا منا ولا ملهي ولا بصح. نقول لك حاجة حق رسول الله اذا انت هو ال champion du monde تاع ال boucherie. ماشي قال زعما راني نهف فيك ولا حاجة ولا الا، mais حاجة من الفور صافي دير باللي حاجة من الفور. بارك الله فيك سي حميد. شوف لو كان كاع المشتريه كيما انت يجوني الصباح ب بهذا الظرافه وهذا اللسان الحلو، بربي ان شاء الله اليوم يكون نهار مبروك. نهار مبروك ان شاء الله. وهنا وشو هنا ما عمرولكش عينك خويا، ها البركة والسيرة ماشي قال زعما هادي ولا هادي. عجيب خويا، بصح وين انت يا خويا؟ راهي تقول حاجة sentimentale، طالعه طالعه باين تسمى حسبيه السيرة. اخويا حيا هنا كي داير اخويا ديكور هو المرقاز يا حبيبي، مديكوري بالليم والطوماطيس، حاجة jamais vue، عمري ما شدها. اخويا خويا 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 ليك هنايا المخ مع اللسان، باينة باللي حاجة fort. انت حاجة fort، انت كنت غادي تخرج كثر من هاك، كثر من هاك باين. كولي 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 incroyable mais vrai، سبحان الله اللحم نابت فيه النواش. اخ وحيا هنا كي دايرة، انت fort، انت مسخوط، انت حاجة معتبره، حاجة اللي غات ماني واين نتايا كاع. باينة باللي قاري، sûr باللي قاري على هاد الصوالح sûr. ايوا يا حميد، 12 عام في فرنسا، deux boucheries، وحده في ليون وحده في مونبولي. هاو ايه قليل اللي يحصلها حميد شخصك. شوف، هاد المخاخ هادو ينباعوا بالحبه ولا بالشكاره؟ كيما تبغي. ديري زوج شكاير يا روح. ايه على بالك مخصوصين المخاخ سي محمد، راك تعرف خالد، على بالك مع رخصنا شوية مخاخات كاش ما نقعوا بهم ولا. قول لي السنة هادو تاع بقري ولا تاع غلمي ولا فهمنا؟ هادو تاع كريف على بالك، تاع الحليب جدد. لا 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 لا، لسان صغير ما يدير والو، ما يلقلق ما والو. شوف الناحية كبيرة تاع rhinocéros ولا صاحبي باش نجمو نافيكو بيه، بقى لنا غير لسانات هنا شباب. حميد خويا غير دروك كان عندي تاع rhinocéros، بصح نشوف لك لسان تاع crocodile، حاجة طيب وكاع bien كاع. اوه خي هذاك مخصنا تاع crocodile، ما اليوم كاينه affaire sûr نجيبها. بارك الله فيك سي حازم خويا، بارك الله فيك. قول لي شحال هاد الحية هادي الله يرحم الشيباني؟ هادي c'est du veau farci sauté à la beurre fixe. Oui veau farci sauté à la beurre fixe. وهاد الحية هادي تنباع بال morceau ولا كيما راهي complet؟ تنباع كيما راهي يا حميد. ماشي مشكلة، دير زوج دير. voilà سي حازم، بارك الله فيك، بارك الله فيك. ميرسي تحصيلها تحصيلها. شوف لي شحال جات الله يرحم الشيباني. oui عندك زوج لسانات crocodile، عندك veau farci sauté الاخر، عندك تجيك 153000. 153000؟ نعم 160000. الله يحفظك، راك عارف خيمة كبيرة حنا. الله يحفظك. وهكا الرجال. صحيح. بارك الله فيك سي حازم. رجا حميد، اليوم ما نماركيش على بالك، اليوم كاع نهار والناس رايحة وجاية غير الكريدي، والله ما بعت والو. وغادي نزيد نقول لك حاجة حميد، انا سمحت باللي غادي تقلبوا السكنة وتعطوها، وباغي تقلبوني معاكم. اما ليك اطق يدك هنا. يقلبوا السكنة؟ ما تعقلش، ما تعقلش كي تجي تجديد. شكون اللي وقفك هنايا؟ شكون؟ راك حاسبنا صاحبي هنا بومطرطق هنايا؟ انا ولاد وهران بير هنا، ولاد وهران هنايا. يا كافي بومعيزه انت بعد. Sentimental sentimental نعيش نعمر زيتا ليون تاع منبولي تا والو تاع والله على بالي ما والو. الله ينعكش يا ربي. هاي يا اخي ما يخلونا هاني، والله العظيم ما يخلونا هاني. الحاج. اهلا، كيفك سيدي الحاج؟ هيا كيفك سيدي؟ لاباس الحمد لله، والله خير الحمد لله. ايوا راكم واجدين ولا؟ رانا واجدين الحاج، قاشا ولا عطاونا قرعه والله لا عطاوهم لنا. ايوا مليح. عندنا l'agrément هذيك تاع تشغيل الشباب. ايوا غادي تاع العسا زعما هذيك كون نقضبوا واحد ونضربوه كبويوك الاحمر. ها كنا داخلين عليها l'entraînement جابوا لنا واحد les katas هادو الايام على بالك في الجابون مازال ما طاقوهم، في الجابون مازال طاقوهم. ايوا خاين يكون في الجرده وانت تكون بعيد، ها الكاطا راني عنده نقربه نسلخوه ما يصير عليه والو، عندنا l'agrément. ها ونديرو حنا زعما كل واحد خزن في la piscine كيما la piscine تاعك هكا، ويكون عندها النفس هو يحسب ما نمرقولاش نمرقولاه، ضرب بوطونه تخوى la piscine، لا خرج مع ال tuyau، خرج مع ال tuyau، ولا ما خرج مع ال tuyau حنا وحميد نلعبوا partie billard. طيبوها يا حاج. هايا درت والله كيلو والله يميمو. اكي يا حوجي الله كيلو والله يميمو. دروك راهي هذوك démodés هذوك راهي الله يفيفو. طير واحد يكون في الجنان خازن تاع مور شجرة هكا ولا قام من واحد نخرجوا مطر. ها 1000 متر نشوفها مورايا 1000 متر نعرف شكون فلان ولا 1000 متر تسمى كيلومتر. مش انا الحاج حميد راه عنده واحد التكنيك واعرة الحاج مرسل كاين ينجم يخزن. قص مسكينه. لا الحاج ما قص، هذيك راه التكنيك تاع l'entraînement تاع les katas جدد اللي دخلوا. ولا كان كيما هكا سي مصطفى راكم تبانوا لي راكم واجدين. غدوه ان شاء الله راني مسافر والطياره تروح 8:30، اللي قبل 7 تكونوا هنا عندي. لا الحاج حال 5 رانا من بواتين بينا قشنا عند الباب. كونك هاني يا الحاج، تبغي نجيو اليوم نجيو اليوم. لا قبلوا رواحكم ضرب بالكاميون ضرب ال transport غدوه ان شاء الله وربي برحمته. لا الحاج هذيك الله يفيف وشتا هذيك اللي قلت لك عليها. اوف بينا مابقاش هنا ما كاع ما نغبنوش. اي غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله الحاج. اي يعني كتهلا. صح الحاج. سلام. اي شكون ديرون؟ ها؟ من اليوم من غدوه ان شاء الله. راني هنا انايا واللي يزيد يدور اضحك اضحك. اي l'agrément تهدر. السلام عليكم. Oui. نشطة. بابا الله يحفظك، الله يعاونك. يا سوقرتي حميد، سوقرته من اليوم هذا الطابلة طير وغادي تولي قايد. قايد مصطفى ما كان لا قايد لا والو. انايا من اليوم كي ترسلني اللي قد دراهم انا j'en ai marre من مصطفى خويا مركي دير منا مصطفى دراهم خطره اخرى كي ترسلني. اسمع حميد، لا من عندي ومن عندك تطبع، ولا غير من عندي غادي نقول لك حاجة تنقطع. مصطفى نزيدك حاجة، على باله باللي غادي نقلبوا السكنة. انت فمك مشرك كاع وهران سمعت باللي غادي نبيعوا السكنة. صاي قضيت كل شيء راه في القفه مصطفى. الله يرحم بوك ساسبت. ودي حاجة جديدة مصطفى خويا. شوف هي رايحة حاجة فارسي طارسي صوتي على barre fixe من الفور. انا زدت كيلو. لا مصطفى ما تنباعش بالكيلو هذه يا ودي، زبت جوج هاك جوج هيا تبعيتي تقدم هاك. غاية غاية وحده نخرجلوها نقوموا بها. جيت انا مصطفى الصيف وحده نعطوها على الحز دروك. هيا حميد خلي واحد على الطابله هنايا. عبد القادر وين اروى. شوف قابل الطابله هاك شوية موسيقى وبالك les clients. عاودي هيا اونك gentil. ها اودي مصطفى قول لي وين راك رايح؟ راني رايح للدار. كيفاه للدار كيفاه؟ صاي قضيت القفه راهي في الدار. يا ودي راهي عند ال boucher. حوجي انا حوجي انا راهي عند ال boucher، ماني ما جبتهاش. ها الصوتي روح صوتي، la barre fixe راحت، botté راح. ها غادي نوض لنا الحب هنا، غادي تنوض لنا الدسه. حوجي ارجع ارجع حميد خويا ارجع. صاي صاي قضبتها، راني مكلافيه تاع بصح. هيا مصطفى مالك مالك هيا ما ايساني صومي دابا بخير. اخويا بارك الله فيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اش هادي مصطفى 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 مصطفى؟ ها باغي تاكلونا ولا كيفاه؟ لا اش هادي مصطفى؟ راه حنا مصطفى شتا كاين؟ يا خويا انا اللي قلت له روح جيب خويا، فهمني ولا؟ راني هنا. ايوا جا دا عليا سلعه وجا لها القيمة تاع 153. قال لي يا ودي زيد 160. ها صح، ها سيدي زيدك 170 خسارة في خويا انا. الله يخلف. ها والله هادي جوره ولا بطلنا سيدي. سيما مصطفى انا سمعت واحد القول باللي غادي تقلبوا السكنة وتعطوها. يقلب ريسانهم، حنا نقول جوره كيما هادي يا الحاج، ها نقول جوره كيما هادي يا الحاج، ما نبقى تحت القف نقول جوره كيما هادي، ها نقول جوره كيما هادي، حميد هادي هي صوتي la barre fixe، ها نقول جوره كيما هادي، ها جوره ها جوره ها جوره، شحال جاتك 170؟ هاك 170 الحاج هاك. عاوني حميد، عاوني عاوني. ايش بعد؟ شو تشربوا؟ اعطيني presse خويا، اشرب حاجة. لا لا ما نشربش. كاين حليب صافي؟ ما نشربش. اما نجيب presse خويا. presse هيا صح presse. حليب صافي presse. خويا راك تبان لي cassé parce que راك تبان لي m'énervé مقلق، تتمشى وتهضر وحدك، مالك؟ عاود يا حميد خويا كون نقول لك ما داري بالمزود غير اللي متصوت بها صاحبي. ياك سي لو كان هي درت على نسيبي يا صاحبي، داير على نسيبي، درت رايي في رايه، ياه وكان نقول لك بعت السكنة تاعي وراني في القيطون. يا صاحبي وراني واحد الغبينه كحلة، بعت السكنة. ابو يا خيب يا خيب يا تزاقت عليك، ما غاديش تلقى سكنة كيما هذيك يا عزيز خويا. درت غلطة كبيرة يا غلطة كبيرة. على بالي بلي درت غلطة كبيرة صاحبي. ونلقى انايا سكنة كيما هذيك اللي كنت فيها impossible باش نلقى. باش ديك ال bibliothèque هذيك اللي شفتها عندي هذيك راحت، ها راهي في القيطون، راني مديمونطيها. وين راهم حوايجي وليداتي منا انايا منا، راني تحت قيطون مغبون، راني مغبون c'est pas ça كاع، راني يا حسرة حازم تاع بكري كيرا. إيه بن عمي يا بن عمي حسين تاع بكري ancien بن عمي، تعرف وين كنت تفوت مع البوفاره بن عمي؟ جاك الشتا bleu bien واقف فري ولد بلاد تريكو مارا حاشا ولا الناس كانت تخيل منك كنت vrai زعما ولد بلاد، ماشي زعما قال منا ولا من هي ولا كنت تدوخني. نعقل عليك كنت في l'orchestre بكري تقرا عليها. إيه خطرة عقل عليها أنا très bien والله العظيم تما كنت chef d'orchestre نعقل عليها. يا ابن عمي إيه les anciens ما بقاوش، les anciens ما بقاوش أخويا. إيه oui كانت هذيك ساعة فيها البركة، كان كيلو سكر يسوى 28 دورو وصرت القهوة 150، كيلو بطاطا كنا نشروه ب 24 دورو. Oui ودروك كلشي غلا، كلشي راه النار، ياه 1.5 مليون في الشهر والله العظيم ما يقدني. نعم وزيد بزيادة، هذه راني مغبون فيها وراني مغبون تاع بصح هي السكنة. لو كان جبرت السكنة صاحبي مانيش كيما هكا بدراهمي وماني جابر بدراهمك وما لقيتش السكنة. ياو ها الواحد نقول لك السكنة في هذا الوقت ما نجم نقول لك واحد، ما نجم نقول لك لا، بصح شوف نعرف واحد السيد fort انسان مسحور يجيبها لك من السماء من الارض. السيد بك وعده réglo سيد ancien والناس هنايا في وهران يعرفوه partout وين ما تروح السيد معروف. كيقول لك باللي روح رقد هاني، يا روح رقد هاني حق الله العظيم روح رقد هاني. حميد هاد السيد انا نعرفه. انا هادي ما نظنش باللي تعرفه، بصح انا ندبر راسي. هادي حبيبي لا تاني هو تاني قديم في هذا الميدان هادي، السيما كاينه حاجة، هاد السيد يبغي العربون و comptant. هادي عليك امان الله، الدراهم واجدين راك ساكن. عاودي يا حميد الدراهم موجودين، وهاد السيد وين تنتلاقوا به؟ شوف نديرو rendez-vous في هاد القهوة منا على 1:30 تكون هنا واقف فيك بالشكارة. بيا بالشكارة؟ باش نقول لك يا حميد الله يسترك وربي يخلصك. ربي يخلصني صحيح، وهذه راهي مضمونة، بصح أنا راني باغي أنت تخلصني. ها ودي يا حميد خويا نعطيك قهوتك بيها بقاطوها. شوف حسين تحشمنيش مع السيد، ما تنسانيش غير الشكارة. يا حميد خويا هذه حضرة ولا هاي دورة؟ الدراهم راهم في الدار وراهم موجودين، بصح شوف. منا على ساعة ونص غادي نروح نجيبهم ونجي. Sans problème سيدي. مالي ابقى على خير ونتلاقوا من بعد. اطلع اطلع مصطفى اطلع. هيا هاي بدا. مصطفى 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 لحقتني هنا ولحقتني. ها خليني نقعد واحد. ها قيل زرتي يا صاحبي، قيل زرتي. وين نجي؟ اجمع كملوا. هيا مصطفى هيا. يا قولي استكهين بشوية مصطفى. يا استكهين هاوتيني لخدمتي، هاوتيني لخدمتي. على بالك حرز تحسب لي راني منا طايحة بيا ولا ايه، زعما راني les muscles، زعما راني نعاون في روحي. هذا مصطفى ما تقلقش غير بشوية. Affaire banane على الصباح تاع رب العالمين. انت تقول ربي ربي، اي المكتوب تاع ربي كي يجيبها يجيبها. جاي بنادم ويصوت يصوت يصوت ونخلا فيها مصطفى خويا. مالك يا سيدي؟ شاكين منا القهر تاع دوك الصوالح منا ياكي ياكي ياكي. Affaire تاع السكنة مصطفى خويا. داير تجيب les affaires، تجيب les affaires تاع التبن داير. عاودي قيني يا حميد خويا، قي زرتي يا صاحبي. علاه تجيني الخدمة هنا علاه؟ مصطفى ما تراطيهاش الشكاره متينة 10 مصطفى 10. يا 10 راك منيتك تهضر حميد؟ يا ودي زعما كينا ندبروا لها السكنة، احنا بينا 10. زعما ندو 10 حمام طار. Voilà مصطفى خويا. ايه حميد خويا باغي دروك نهضر معاك مليح. دروك انا اش باغي ندير؟ مصطفى خويا الشدة تاع كرسي vrai كرسي. شوالا مصطفى خويا الملقى راني هادر مع السيد باللي منا ساعة ونص اللي قد تكون présent في القهوة تاعنا تاع مداري تاع العادة تاع يسعد. صح دروك حميد خويا باغي نتفاهموا. انا دروك غادي ندير courtier، انا لا صرات سي صالحه انا الاول اللي نروح فيها. الا قلنا نتفاهموا على حاجة 80% نروح معاك. مصطفى خويا انا من صبحة ربي وانا نبروماجي له وانا ندير له منا وانا ندير له في القوالب من كلافيته وجبته. دروك راك باغي تدي لي 80% مصطفى خويا. اما نخدمها وحدك. عرفت مصطفى خويا الله يرحم الشيباني شنو قلت عليها مصطفى خويا؟ وكان نعطيك 60%. 60% 60%. هيا بالي حميدي. مصطفى ما طرطقهاليش. ما طرطقها لك وانا كلاتني يدي يا صاحبي حبيب خويا. والله كونك هاني في القهوة هي pas problème. هيا يا حميد خويا. لا بأس، بارك. اهلا، السلام عليكم. كيفك سي حسين؟ هيا لاباس، كيفك خويا؟ هيا لاباس، الله يرحم الوالدين، اسمح لنا عندنا واحد القضية. تفضل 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 سي حسين. سي حسين. الحمد لله. ولا مصطفى خويا، السيد راجل زين. الو اتهلا الله يرحم الوالدين مصطفى خويا. راه حكى لي عليك حميد وانا نخدم غير مع الناس ملاح. هاو راه نخدم غير مع الناس ملاح. وانت وين خصك؟ من جهة البحر؟ من جهة الغابة؟ تشوف القلابه؟ وين؟ قلابة لا سي مصطفى، انني باغي نتبحشش، انني باغي نقابل البحر، انني باغي المرنان، انني باغي الكلوبات والكلامار. ها واد صاحبي. باغي تفحسس وتضرب الكلامار وهرب. كاينه une maison de maître فيها deux façades. Façade الاولى كراجات، و façade الزوجة جنانات. كاين شجرة تاع البعويده وكاين شجرة تاع الكابويه حقا تاع الرومان، وكاين الساريش. ودي سي الساريش la piscine. ما تروح لا بحر لا والو، والجنان والكراج وما نزيدكش، ما تخدم والو في نهار ساكن. صح. وهذه وين نسكنها؟ ايوا وين تسكنها؟ كسمك الله. حزيم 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 حزيم. انتوما معسكر الله نيشان بالذات. قال لك سير تعرف لما تولوا معسكر. حنا مغريس من سيدي محمد بن يحيى. مسلمين كنت، حنا مسلمين كنت مغريس. وشخروف معروف. الله يسلمك. ما كاش الناس كيكم، شوف la confiance la confiance، ما كاش الناس كيكم هكا لا ما كاش. شوف غادي السكنة باه تسكن، إلا قلنا نعرفون باه نعرفو كي نهضرو باه ندوه السكنة باه نتهنو منها، باه نشدوه. العربون راه كاين هو وين سيدي؟ حرر. هاك حميد حرحرهم. شوف خويا غدوه ان شاء الله مور صلاة الجمعة الملقى هنا. لا مصطفى، هذا صاحبي اني مغبون وراني باغي نسكن اليوم صاحبي. لا ما تفهمناش هكا. ها شتا حميد؟ شفت الناس اللي يجيبهم لي كي دايرين؟ كورتي تسمع به العالم راك ونخدم انا. تسمع به العالم انت تسمينا كونفيز بلا الهضرة ما تحسبش. ها شتا حميد؟ لا مصطفى ماشي ما درت فيكم confiance، حاشا. انا من راني مغبون صاحبي ديروها في بلاصتي، انني باغي نسكن اليوم، فهمني؟ صحاك وين احلف اعطيهم الحق هذه حاجة. بالي مو صلاة الجمعة. عاودي هضرنا صاي نزيدو نهضرو دروك. صاي راك ساكت، وجد الكاميرا وجد قشك، صاي دير راك ساكت. الله يحفظك، والله ابصر الله يحفظك. صحيح صحيح، بارك الله فيك. هيا بقوا على خير. هيا. لاباس؟ الحمد لله. هيا اخويا شتو عليكم الناس؟ واه ها قضية تاع سكنة برك، دبروا لي مساكين على سكنة. وديت لهم البوسه اخويا. واه عطيتهم 10 ملايين. اما لها اضم الله اجركم. شنو هو؟ اضم الله اجركم. ويا ابويا خيي تركوني، ويا ابويا خيي تركوني، والله خلطكم. يا حسرة يا حسرة، حسبني ناكل من الودنية. يا كي لا والله ماني طالقهم. اسمعوا تبعوني. 10 millions 10 millions صار بيك حميد خويا توا affairiste توا صاحبي 10 millions. حميد اللي بيه جدد اللي بيه جدد 10 millions هذوك 10 millions 10 millions 10 millions 10 millions 10 millions 10 millions. هاكا هاكا طوع فيهم هاكا كنت نجري معك. 10 millions هاي 10 millions لكن روح تبني بيهم روح شري تلفزيون روح شري تلفزيون خويا روح. حوزي انا حوزي انا حوزي انا حوزي. انت يا حميد تعرفني انا حسبني انا طايح مع النو انا ولا ناكل من ودنيا يا لا بالك تحسبني انا جاي من هنا. لا تعرفني انا بوليس وراني في 3 شهور نحوس عليك والدوسيات راهم معاك. وانت وانت كنتي كبير تاع سطوحه وراك رغيت عباد الله في les têtes تاع ال parabole صاحبي يا راكم طحتوا في مول فول دروك.